السلام عليكم شيرات، ان شاء الله تكونوا بخير، صحتكم تكون مليحه. Donc حسب طلب تاع المشتركات اللي قالوا لي ديري لنا les robes تاع civilisées. Donc لقيت هذا الحانوت في marché بالرباح وراني جيت نصور لكم عنده. Donc راه عندها le choix شيره هذه هنايا تاع les robes و même temps راها دايره، راهم دايرين solde في les vestes، في كلشي راهم منقصين منه. كيما هادو les vestes هكا راهم دايرينهم 200 mille، عندهم كاع les couleurs وكاع les modèles. Donc في les robes قالت لي كاين هاد الموديل، كاين كيما هكا، كاين تاني هادو جايين شويه باردين. عندهم تاني سراويل تاع الجين، عندهم هكا style sport، هادو les chemises هاك كيما هادي par exemple راهم دايرينها 180 mille. وفي les robes قالت لي كاين هذا style كيما هكا. فيها البيج، فيها هاد le gris، فيها هاد la couleur. كاين تاني هادو كيما هادو هادي 250 mille. كاين تاني هكا. تاني عندهم هاد le modèle كيما هاك. هذا الموديل فيه كاع les couleurs، ها هما les couleurs اللي فيه، داير 200 mille. عندهم تاني هاد الموديل هكا. وعندهم هادو دايرهم 200 mille كيما هاك، كيما هكا، فيها كاع les couleurs. Donc ها هو le modèle تاعها. كاين تاني هاد الموديل هاك، كاين تاني هذا هكا. هذا فيه كاع les couleurs، beige و noir. كاين تاني هادو les cardigans هكا، كاين تاني هاد الموديل هكا. هادو 200 mille. وكاين تاني هاد الموديل كيما هاك، وكاين هاد الموديل كيما هاك. عندهم تاني les vestes، وعندهم تاني تينيسات هكا. Je pense هنا هاد ال magasin كلشي راه دايره solde، donc profitez l'occasion وروحوا شرو عليه. كيما هادو شويه خفاف، هادو شابين بزاف. شوفوا نوروها لكم، شوفوا هادي جايه خفيفه شابه، الموديل تاعها ها هو حتى لتحت، فيها تاني هاد la couleur. Voilà هنايا rez-de-chaussée، rez-de-chaussée ماشي tout. Donc هذا الحانوت هنايا rez-de-chaussée وماشي في ال sous-sol، شغل غير تطلعوا الدروج غير هذوك الوالا اللي عند الباب تلقوه. هنايا راه كاين بزاف الحوانيت تاع civilisé، راه كاين بزاف، دخلوا عند شحال من واحد وين ما بغيتو تدخلوا. وهذا انا الحانوت الاول اللي صورت لكم عنده، وهذا surtout راه داير ال solde بزاف. Donc شريت هذه هي حسب طلب المشتركات، درت لكم غارتكم حباباتي. ما تنسوش لي abonner الا بغيتو، j'aime les commentaires، فعلوا الجرس باش يطلع لكم كاع جديد ان شاء الله في فيديو جديده.